عندي كلمة اريد نقولها عليه ونيس بوخمادة. بي المغاربة بس المغربية بي برقة كلها مش غير المغاربة. من دكتاتنا كاني صبح العيب غايب عني. قالت شيلوني والله في خزل حطوني غايب من عير قانوني بالزيت العطر مذهبني. من دكتاتنا كاني صبح العيب غايب عني. من قالها علي ونيس بالصعب إن هي عيسة العرب فيه، عيسة الحكومة فيه.